والكيك صار جاهز. يا رب يا رب انك تعطيني على قد نيتي يا رب. ابيك تطفشها، طفشها يا رب. يا هلا وغلا، يا هلا بالغالية، فديت اللي نور البناية. شوفي أنا بصراحة جاية أستقبلك بالطريقة الشامية مو بالخليجية. ها؟ لا لا لا، أنت صاحبة البيت، تفضلي تعالي. يلا. شنو؟ يقول أنا مثقلة بالعيارات. إيه؟ Hi. Bonjour. Please فيي اتفرج؟ اكيد، اهلا وسهلا، تفضلي. شو في عندكم اشياء جديدة؟ هلا منزلين براندات كثير حلوة، في منها اسمها فراشة. ورجيني please. اي كثير حلو. وهيدا الخاتم please، والطوق تبعه والحلق تبعه. تكرم عينك. هذا ال brand اسمه Fabulous. كثير حلو. Please. شو رايك بهالخاتم الحلو؟ Wow wow wow، بجنن. تأرجيني هيدا الطوق please. اكيد، تكرم عينك. كثير حلوين بضاعتكم. حط اللي حطيتيه بالجزان. لك مجنون انت؟ حط اللي حطيتيه بالجزان. شو عم تعمل؟ ما في شيء بالجزان يا طلع اللي حطيتيه بالجزان. اطلبوا لي البوليس، اطلبوا لي البوليس، هاتوا لي ال security. ليش البوليس بالغلط؟ انا ما اخذته. لك ما اخذته. هاتوا لي ال security. ايدي فلتني. ولك انتوا شو انتوا؟ لك انتوا ناس نصابين، انتوا حرامية. هلا بتطلب لي ال security. Okay، ما في security هون، ما تقول لي شو في، ما تحكي معي، بعت لي ال security هلا. بدي اعرف شو في. ولا انت تخدمني، انا ماني فاهم. فيني اعرف شو في؟ هلا بدي اعرف شو اللي صاير. هلا ما في security، دق للبوليس. في security. دق للبوليس. عجل. عم بحكي معك، دق للبوليس، ما تصدق قدامي. كيف بتقولوا لي هذا الخاتم وبتقولوا لي انه ذهب وهو بيطلع فيك؟ مين هو اللي قال لك؟ انتوا ناس ما كيف كيف قبلني؟ مين هو اللي قال لك انه هذا فالص مدام؟ مين هو؟ مين هو؟ ايه وين الورقة اللي فيه؟ فاتورة معي بالسيارة. Okay جيبيها. انزل جيبها. Okay. بيكون اجى البوليس وال security مع بعضهم. Okay. وبهيدا الوقت استرجوا تطلعوا. جيبي لي الفاتورة زفريدي. فين الخاتم زفريدي هون؟